هذا هو الهيرنز بوت سي دي. مثل ما شفنا برامج مجانية احترافية وخطيرة في نفس الوقت إذا تم استخدامها بشكل سيء. السلام عليكم ورحمة الله. نبدأ الآن الجزء الثاني استكمالا للجزء الأول. في الجزء الأول شرحنا كيفية تحميل الإيزو فايل من الموقع الرسمي وكيفية حرق عليه USB فلاش، وبعد ذلك استطعنا أن نبوت مثل ما شفنا من اللابتوب. الآن أنا داخل اللابتوب مثل ما نشوف تطلع لنا هذه الصورة. راح نشرح الأدوات، أحاول أشرح عن كل مجموعة أقل شيء أداة واحدة أو أداتين حسب المجموعات. مثل ما نشوف تطلع لنا هذه الواجهة. هذا عندنا الديسكتوب، حاطين لك أيضا هم بي اليوتيليتيز بعدين راح نحكي عليهن، حاطيك اياها بجروبات، وحاطي لك ايضا هنا ممكن تغير يعني اللاي اوت مال الكيبورد مالتك. يعني هو الافضل هم حاطيك اياه على ستاندرد الانجليزي، بنحدث عليها مرتين تطلع لك اللغات الموجوده، تختار اللغه اللي انت تريدها وتتغير الكيبورد يتغير عندك اذا كان هذا ضروري. وايضا عندك هنا الكوماند برومبت اللي تقدر تنفذ من عندها الاوامر اذا كنت قوي في الدوز. ومن هنا ايضا تستطيع ان تدخل مباشره على الكنترول بانر، وايضا حاطين لك هم عده براوزرات تشوف الفايرفوكس والجوجل كروم، وايضا انترنت اكسبلورر. ممكن تدخل على الانترنت بكل سهوله. الان انا رابط انترنت كيبل، ومثل ما تشوفون هاي المعلومات. اقدر اشغل انترنت، نقدر نجرب على الكروم او الفايرفوكس بيوتيوب نشوف حتى اكو ستريمينج. هذا اليوتيوب مثل ما تشوفون انترنت شغال مباشرة. اذا ما عندك كيبل تضطر هنا تحط واي فاي وتحط الباسورد الخاصة بالواي فاي مالتك ممكن تشتغل. مثل ما نشوف هذا اليوتيوب شغال، وكذلك الجوجل كروم. فهذه اول شيء حيساعدك هو يكون عندك يعني اتصال بالانترنت. بعد ذلك حتى نتعرف على المجموعات اللي السحرية اللي موجودة، اضغط هنا مثل ما دا اشوف تطلع لك هاي الواجهات. هاي الواجهة هنا هو نفس CMD والويندوز متصفح ويندوز، وهنا تقدر تدخل مباشرة على الريجستري الخاص بالحاسبة. وهنا هذا اللي حكينا قبل شويه اللي يغير كيبورد، هنا هو اللي يخصنا. اضغط على اول بروجرام، ادي هاي ايضا ادوات حاطين لي اياها اللي هي ويندوز ريكفري وسيستم تولز وستارت اب الى اخره. فهسه احنا ايش حنسوي؟ نستغلها وحده وحده الى ان نصل الى هاي اذر تولز مثل ما تشوفون، وايضا بها ادوات اخرى. ندخل على الويندوز ريكفري. مثل ما نشوف هاي الاداه اللي يعرفها منكم هي فشي جدا رائع اللي اسمها ليز سوفت. هاي ويندوز ريكفري. من حفتحها نقول له اوكي. الان يعني هاي الاداه حتى تنطيك كامل الصلاحيات على كل الديسكات اللي موجوده داخل الحاسبه اللي انت قاعد تستخدمها او يعني اللي انت مبوت من عندها. فمثل ما نشوف هنا اذا عندك اي مشكله بالديسك ممكن بكليك واحد يقول لك انا حدورك اياها واوصل لك اياها. هنا أنا مثلا هاي الوان كليك فيكس يدور لك المشكله ويصلح لك اياها. اذا عندك مشكله بالبوت يعني اثناء التحميل، اذا عندك مشكله بالMBR يصلح لك اياها. بالبوت في السكتر اللي هاي مشكله عويصه جدا، بانه مرات الهارد ديسك ما يتضرر بس البوت سكتر. فهذا يعني حاول قدر المستطاع يحل لك هاي المشكله. وكذلك البوت منيو، في بعض الاحيان عندك اكثر من نظام تشغيل. شفناه احنا في انظمه لينكس، واذا عندك لينكس وويندوز تقدر تنزل انظمه اخرى تطلع عندك بوت منيو تختار منها. لو عطلت هاي ممكن يصلح لك اياها ايضا. اذا صار عندك خلل بالفايلات مال ويندوز تختار هذا الخيار. اذا عندك ميسنج يعني عندك فايلات انحذفت او تضررت هو يرجع يسوي لك اياها. وكذلك يعمل لك تشيك ديسك، يسوي لك فحص للهارد ديسك مالتك ويعرض لك بعض الحلول. هذا كله في خيار واحد. لما اشوف الخيارات الاخرى طبعا انا حتى ما يعني اطول الدرس حاول امشي بسرعه
ولا هي كل واحدة من هذه الأدوات هي تحتاج إلى درس؟ كل واحدة من هذه الأدوات تحتاج إلى درس. مثل بدنا نشوف هنا يدور لك على السيستم ريستور مالتك إذا نقطة الخزن اللي تسويها، وكذلك في بعض الأحيان لو انضرب عندك الريجستري يدور لك على ريكوفري مالته، وهكذا تقدر من هنا يسوي أيضا إديت للريجستري مالتك. وهذه أيضا يسوي لك فحص للرامات، أيضا يسوي لك يعني عرض المشاكل مالتها اللي موجودة وقدرتها، ونفس الشيء. وهذه أيضا يعني إذا عندك إيمج مسوي أنت للديسك مالتك، يعني تأخذ صورة للديسك مالتك، أيضا ممكن يرجعك إياها على الديسك مالتك فترجع الصورة مثل ما أنت ردتها. وهذا أيضا هنا يعطيك أحاربك إياهم كلها بصورة عامة، هذه لإصلاح المشاكل. فعموما بصورة عامة هذا الشيء يخص كل المشاكل اللي تخص بالهارد ديسك اللي انت حتواجهها. فانت لما يجيك شخص او انت حاسبتك صار بيها مشكلة بالهارد ديسك، ممكن هنا تحاول بهذه الادوات، ويعني وارجو تكون حذر. تمام، هذه للإصلاح. نرجع على نفس القائمة. الآن هختار السيستم تولز، الأدوات اللي حاطيك إياها الخاصة بالسيستم تولز. هاي حكينا عليها اللي هي اللي تغير الباسورد، عفوا اللاي اوت مال الكيبورد مالتك. ممكن نتحدث عن مثلا الباور شيل، نعرفه اللي هو يعني تقدر تحط بيه السكريبت مالتك وتنفذ بيه. ننزل نشوف هذا الشيل. أنا عندك مثلا تحليل لشبكة الواي فاي مالتك، الأصوات اللي ممكن تعدل، هذا يعني يخص هذا النظام اللي تشتغل به انت حاليا. تمام. مثل بدنا نشوف هنا هاي الادوات مهمه اللي هو يحلل لك السي بي يو. خلينا نشغلها. سي بي يو زت اكيد كثير من عندكم يعرفه. نقول له كونتينيو. مثل ما تشوفون طلع لي المعالج اللي دا استخدمه اللي هو صحيح انتل اي 5، وطلع لك الحالة مالته، وطلع لك الكاش مالته، وطلع لك ايضا المين بورد وتفاصيله، طلع لك الميموري، وطلع لك يعطيك تفاصيل الحاسبة اللي تشتغل عليها ويحلل لك اياها. تمام. هاي الأداة ايضا تفيدك. نرجع على السيستم تولز، وكنا في هاردوير انفورميشن. وايضا هذا اصدار اخر اعتقد يخص المذر بورد اكثر شيء، وهذا ايضا يعطيك كل المعلومات الخاصة بحاسبتك. وهذا ايضا، ونختار مثلا هذا الادوات السويت اللي هم حاطيك اياها اللي خاصة بداخل النظام. طبعا مثل ما تشوفون ادوات كثيرة ما يقارب، اختار تقريبا 104 اداة. اكو ادوات متشابهة من اكثر من اصدار، فيعني لازم ننتبه. حتى مرات يستخدم 32 و 64 بت. من الادوات المفيدة شفت هذه الاداة اللي هي سي بي يو ستريس. هذا تستخدمها في بعض الاحيان من انت تشتري حاسبة وتشوف السي بي يو من تحمل عليه زيادة وكذا، تحط عليه وممكن تشوف مقدرته. هاي الاداة ايضا موجودة، تستفاد منها في حال بانه السي بي يو عاطل، فممكن تعرف عطل اذا بالسي بي يو او لا، او يعني اذا السي بي يو عاطل طبعا ما راح تشتغل الحاسبة، بس يكون بخلل اقصد يعني ضعف. من ضمن الادوات ايضا اكو اداة تقدر تشوف فيها الكاش مثلا. نعم، هذه الكاش سيت ايضا مهمة. تقدر تشوف الكاش ميموري وتقدر تنظفها. ابلاي مثلا على سبيل المثال، او ريسيت. كل هذا تقدر تسويه عن طريق هاي الاداة البسيطة. من ضمن الادوات الموجودة ايضا يوجد اداة يعني تقدر تشوف فيها الديسك مالتك. هذه هي الديسك فيو على سبيل المثال. تقول له اجري، وهذا هو السي مالتك.
تقدر طبعا هي يدخلك على كل الفايلات، وتقدر تدخل هذا الاكس اللي انت مبوت منه، والسي اللي هو خاص بالحاسبة، وتقدر تدخل عليهن وتعالج وتسوي الشيء اللي انت تريده. هذا هو الديسك مثل ما نشوف، صمم لك اياه، يعني سوالك عليه تحليل الى اخره. طبعا هذا وضعني اذا في حالة عندك مشكلة ايضا بالديسك. وايضا ممكن تشوف مثلا ادوات طبعا كثيرة هي، بس احنا راح نختار على سبيل المثال. خلينا نشوف هذا اللي اعتقد يعني نعم مثل ما توقعت، اللي يسوي لك هذا بصراحة تحليل على البروسيس اللي انت قاعد تستخدمها، البروسيس مونيتور. تمام، هذا ايضا اداة ممكن تستفاد منها اثناء التصليح. شوف شنو اللي تستهلك الحاسبة، اللي يستخدم بشكل كثير. وايضا هناك ادوات لفحص الرام ايضا، مثلا هذا الرام ماب، نقول له اجري. تمام، مثل ما نشوف يسوي لك يعني تحليل للبروسيس اللي يستخدمها، الرامات والبريوريتيت الى اخره، ممكن ايضا تستفاد منه. هاي كلها ادوات صغيرة موجودة في هذه المجموعة، ومثل ما شفنا طبعا ان المجموعة كلش كبيرة، وانا اخذت من كل شيء وحده. اخذت شيء على السي بي يو، واخذت شيء على الكاش، اخذت شيء على الديسك، واخذت شيء على البروسيس مونيتور، واخذت شيء على الرام. ما اقدر اشرحهم كلهن كثيرة. هذا حق السكيورتي. مثل ما تشوف تقدر تفحص في حال الحاسبة انضربت فيروس. نعطيك هو 4 أنواع من الأنتي فيروس. هذا خاص للأنتي فيروس أونلاين يفحصك إياه اللي نعرفه، وكذلك الكاسبر سكاي. وهنا هذا خاص لفيروس الفدية أو إلى آخره من هذه الفيروسات، والمكافي أيضا. وكذلك هنا هذه أدوات، وأنا ما راح أشرحها لأن معروفات. هذا الكي فايندرز، هذا أدوات مهمة في حال أن عندك المعلومات انضربت وكذا، تطلع الليسنسي الخاص بالويندوز مالتك مثلا، أو الأوفيس أنت منزله بس تريد ترجعه، فهذا هو حيجيك إياهن. شغلة بس للاطلاع حتى تشوف شلون يشتغل. سلكت نقول له اوكي، ننتظر. طلع لي المفاتيح اللي يستخدمها الويندوز على الحاسبة الحالية. طبعا مو مهم لان هذا اصلا الويندوز اللي دا استخدمه يعني هو نسخة تجريبية، ومثل ما تشوفون اعطاك الفيرجن مالته والى اخره. هاي الادوات ايضا تكون خطيرة في حال مثل ما قلنا سابقا، بانه اذا انت حاسبتك وديتها الشخص واستخدم هذه البرامج عليها، ممكن يطلع كل المفاتيح اللي انت مشتريهم بفلوس يعني ويستفاد منهن. وايضا هذه الاداة تقريبا نفس الشغل، وتطلع لك المفاتيح الاخرى. هذه اداة الخطيرة. هنا ادوات عندنا خطيرة، تطلع لك الباسوردات مخزونة على الهارد ديسك الموجود على يعني الحاسبة اللي انت تشتغل عليه. ليش خطير هذا الشيء؟ طبعا الباسوردات اللي مثلا انت تصلح حاسب الشخص معين وهو حاط عليها الباسوردات مالته، شكو باسورد انت راح تطلعها. وهذا ايضا هاي الاداة اللي هي ويندوز اللي تفتح لك الباسورد الخاصة بالمستخدمين اللي موجودين بالويندوز. الان انتم مثل ما تشوفون طلع لي المستخدمين كلهم اللي يستخدمون الحاسبة، من ضمنهم اني هذا ادمن. اذا اقدر هسه اقدر اقول له مثلا هسه اقدر اسوي باك اب على مالت اليوزر، واقدر اطلع الانفورميشن، واقدر هذه الاداة هنا اقول له الغي يعني الباسورد، ريسيت ذا يوزر باسورد، يعني حيفتح لي حسابي يكون مفتوح بدون باسورد، فما معناه يقدر اي واحد يدخل عليها. هاي اداة يعني خطيرة بصراحة. إلها فائدتها لما أنت تكون نسيت الباسورد مالتك وتريد ترجع لها، لكن أيضا يعني تكون خطيرة. وين هاي ما تشتغل؟ لما تكون مربوط أنت بالإنترنت، وتكون الحساب اللي أنت مسويه مرتبط بمايكروسوفت مباشرة.
ليش؟ لأن الباسورد حتكون مخزونة بمكانين، حتكون مخزونة على الحاسبة وعلى السيرفر عند مايكروسوفت، فلازم يكون توافق في مكانين. فإذا كنت أنت ناسي الباسورد مالتك وتريد تولج إلى حاسبتك، لازم تفصل الانترنت وتستخدم هذه الطريقة، إن شاء الله تنجح وياك. ومثل ما نشوف هاي الليسوفت أيضا نفس هاي بعد أقوى، والأنتي باسورد إديت. الآن لما نروح على ريموفابل، يعني مثلا الهارد، عفوا مثلا الفلاش ميموري، الاس دي كارت، السي دي، دي في دي، حاط لك هو أيضا. خاف تسوي باك اب على معلومات على شيء، تقدر تحرقهن عن طريق هذا البرنامج، أو أنا مثل ما أشوف هذا البرنامج دائما نستخدمه تحرق به على الفلاش ميموري. من قائمة الريكوفري مثل ما نشوف عندنا برنامج الدرايف ايمج، واللي يعرفوه من عندكم هذا هو عبارة عن برنامج حقيقة كبير، وبحد ذاته يحتاج إلى درس، لأن الإمكانيات اللي يقدمها هذا البرنامج حقيقة كثيرة، ولكن أغلبها مثل ما تشوفون اللي هو يقدر يسوي لك باك اب للديسك مالتك، يخزن لك إياه على شكل صورة، بعدين تقدر تسترجعها عن طريق الريستور أيضا. وكذلك للهاردات العاطلة ممكن أيضا تتصفحها وتأخذ الملفات اللي موجودة يعني اللي تحتاجها بها. فهاي بصورة عامة اللي يسويها، ولكن بأدوات كثيرة أخرى ممكن يعني اللي يحب يطلع عليها عن طريق الموقع الخاص بهم. هذه الأداة اللي درايف ايمج. بعد ذلك إذا رجعنا إلى قائمة الأذر تولز، حاطي لك هم يعني مجهزي لك مجموعة من الأدوات اللي تحتاجها أنت أثناء حلك للمشكلة. مثلا هذا برنامج لفتح الملفات المضغوطة نعرفه، وكذلك مثلا عندك هذا البرنامج اللي تقدر تقارن به بين ملفين، تحط ملفين وتقارن واحد عن الثاني. هذا تستخدمه من أحد استخداماته من تشك بفايل بفيروس وتقارنه ويا الفايل اللي مثله، فتشوف اكو اختلاف بينهم لو لا. وهذه ايضا حاطين لكم الفري اوفيس، هذا تقدر يعني تعامله حال الوورد، وهذا حال الباوربوينت، وهذا اللي البلان ميكر ممكن تستخدمه ايضا. هذا البرنامج الاف اس فيور لاستعراض الصور، تقدر تستعرض به الصور، وهذا يعني الكتابة النصية، وهذا ايضا لعرض الملفات البي دي اف. والفي ال سي مثل ما تعرفون هو مشغل فيديو واوديو مشهور، وهذا ايضا الادوات لعرض النصوص. الان في خانة النتورك مثل ما نشوف حاطين ادوات نقدر نستخدمها لصيانة ومعرفة معلومات عن الشبكة. مثلا هذا برنامج اكريليك واي فاي، هذا تستخدمه بالحقيقة لتحليل الشبكات المعروضة في محيطك، وتشوف القنوات اللي تستخدمها وقوة الإشارة إلى آخره من هذه الأمور. برنامج الايرو ادمن، هذا برنامج ممكن تشبهه ببرنامج، يعني هو مجاني طبعا، ممكن تشبهه ببرنامج التيم فيور. على سبيل المثال أنت الآن دخلت حاولت تحل المشكلة ما عرفت تجد الحل، مثلا يعني تستعين بصديق أو أحد الخبراء، يقول له ممكن يعني تدخل إلى هذه الحاسبة عن طريق البعد يعني ريموتلي، فهذا حيعطيك القابلية بأنه شخص آخر يدخل على هذا النظام نفسه ويساعدك بحل المشاكل أيضا مجانيا. هذه أدوات مثل ما نشوف لتفعيل وإلغاء التفعيل للفايروول والجوجل كروم مثل ما شفناه، وهذه يعني متصفح الفايرفوكس والإنترنت إكسبلورر. والبي إي نتورك هاي أيضا عبارة عن برنامج لإدارة كارت الشبكة اللي الخاص بك وإدارة الشبكة بصورة عامة. مثل ما نشوف نعطيك الكارت اللي تقدر تستخدمه، في حال عندك أكثر من كارت، السرعة اللي يستخدمها، وتفاصيل أخرى عن الخاصة بالحاسب اللي أنت تستخدمها. وكذلك يطلع لك الشيرينج الموجودة بالشبكة والدرايفز اللي موجودة أيضا، نتورك درايفز إذا في حالة وجودها يعني، حتى ممكن يربطك بها لو عندك الصلاحيات. الآن من أهم الأدوات اللي موجودة هي أدوات الخاصة بالهارد ديسك.
احنا نعرف بأنه أغلب المشاكل اللي تصير بالحاسبات هي عن طريق الهارد ديسك بصراحة، وهي أثمنها، لأن أثمن شيء موجود عندك هو البيانات اللي أنت تملكها. فحطيك إياهم أيضا في مجموعات. المجموعة الأولى اللي هي داتا ريكوفري، وهاي المجموعة مسؤولة عن استعادة الملفات المحذوفة أو المتضررة الموجودة على وحدة التخزين اللي أنت تستخدمها. وحدة التخزين قد تكون الهارد ديسك، قد تكون الهارد الخارجي، قد تكون اليو اس بي، قد تكون الاس دي كارد إلى آخره. مثل ما نشوف أدوات عديدة. هذه أداة ريكوفا أنا حاكيها في درس سابق. الأداة اللي هي Unstoppable Copier هذه مفيدة جدا في حال كان عندك CD أو DVD مشخط، يعني في ضرر وانت حابب تعمل نسخة منه، ولكن يعني الجهاز لا يستطيع أن يعمل نسخة بسبب هذه الأضرار أو الشخوط. فهذا البرنامج سيقوم بقراءة كل الملفات وإصلاحها، وبعد ذلك يمكن أن تعمل نسخة منه. طبعا برامج عديدة، مثلا هذا برنامج اللي هو اسمه تشيك ديسك، يعني تقدر تشيك الديسك وتشوف المعلومات اللي موجودة به. برنامج الدي ام دي اي خلينا نفتحه ايضا، يعني شوف تقدر تختار اللغة اللي تناسبك. احنا نحط على الستاندرد الانجليش، وبعد ذلك نقول له اكسبت. يعني حنفتح لنا برنامج واحد او اثنين حتى نشوف شلون يشتغلون. مثل ما نشوف مباشرة طلع لي كل الهاردات او كل وحدات التخزين الموجودة. فانت تختار وحدة التخزين. مثل ما تشوفون اكو لوجيكال واكو حتى الديسك ايمج اذا تقدر يرجعك اياها والى اخره. راح اكتفي هنا. طبعا ها بس تدوس موافق يبدي هو يدور لك على الامور المتضررة يرجعك اياها. مثلا عندنا بعد برنامج فوتو ريكوفري. هذا ايضا برنامج مثل عندك اس دي كارد عاطل كان بصور او فلاش، ممكن يرجع لك الصور اللي موجودة به. تختار المكان اللي تريده وتعمل له بروسيس. ونتحدث ايضا عن مجموعة اخرى واداة واحدة، هي بصراحة اداة ايضا موجودة داخل ويندوز لعمل الديفراغمنتيشن. شنو فائدة هذا الشيء؟ يعني أنا حقيقة حاكي في درس سابق بأنه بعض الأحيان لما تريد تخزن صورة مثلا أو فيلم أو أي داتا، حيبدي يدور لك أي مكان فارغ، حيلقي هذا مثلا، حد ما يوصل بعد ماكو مكان فارغ فيقتطع الجزء الباقي يحطه هنا. انترس هذا أيضا الملئ فيبحث عن مكان آخر هنا. بهاي الحالة حتكون الداتا الواحدة اللي هي الوحدة المترابطة، وأن تكون صورة على سبيل المثال، حتجد جزء منها هنا وجزء منها هنا وجزء منها هنا. هذا البرنامج حيسوي حيحط كل المعلومات المترابطة واحدة بجنب يعني الأخرى. وين نستفاد منه في هذا؟ في أي حالة؟ في حالة مثلا أنه جزء من الهارد ديسك عطل، فأنت ما راح تفقد هاي الصورة لأن هي حتكون مترابطة واحدة بجنب الأخرى. فمثلا على سبيل المثال الترابط هذا هاي مثلا من هنا إلى هنا الصورة، فإذا عطل الهارد من هنا أنت بعد ما عندك مشكلة تقدر تستخرج هذه الصورة. ولكن لو على المثال اللي حكينا به قبل شوية، الصورة جزء منها هنا وجزء منها هنا وجزء منها هنا وجزء في مكان آخر، لما حيكون عطل من هنا مثلا أنت راح تفقد هذا الجزء، ولذلك حتكون الصورة عندك بها أجزاء ناقصة. هذا مثال من هاي. وأيضا يفيد بعملية التسريع، ويلقي لك أيضا الباث سيكتورز. تمام. هاي الأداة. الآن احنا ما زلنا في خيارات الهارد ديسك تولز. نذهب الآن إلى ايميجينج. المقصود هنا معالجة الصور اللي انت تاخذها من الهارد ديسك مالتك او الفيرتشوال ماشين. هنا تقدر تسوي لها كلونة، يعني تنسخها كما هي، تقدر ترجع منها باك اب، وتقدر ايضا تصفحها. هاي البرامج اللي مستخدمين هنا بصراحة برامج عظيمة جدا وكلش حلوة. يعني الأكرونيوس مثلا يعني برنامج مشهور جدا، ونحن بصراحة نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره بأنه يوجد منه نسخة مجانية. راح نطلع عليها بشكل سريع.
مثل ما نشوف الانترفيس مالته كلش واضح وحلو، وتشوفون اصدار 2021. من هنا تقدر تسوي باك اب على ديسك او فايل او فولدر الى اخره، ومن هنا تقدر ترجع. هاي هنا من هنا ايضا تدخل على البارتيشنز، من هنا تشوف الداتا مالتك. بس حشوفكم مثال بانه يعني شلون اقدر ادخل ابعد الحدود. من حدخل على السي حادخل على اليوزرز. الان انا دخلت على كل اليوزرز اللي موجودين، اللي هو مثلا ليث هذا اني مستخدم. هاي كل معلوماتي قدامي صارت، اقدر بكل سهوله الان يعني ادخل عليها الصور الى اخره. خلينا نضرب مثال، ادخل على الديسكتوب مثلا ما نشوف هذا الديسكتوب مالتي في صورتين، اقدر بكل سهوله اسوي لها باك اب واخذها واحطها في مكان اخر. لو كانت هذه حسب الشخص اخر ايضا ممكن اقدر اخذها وانقذ هي. الريكوفري نفس الشيء، يعني نقول له البراوز، اقول له نفس الفكره، اتصفح الى ان اوصل للمكان اللي اريده واوصل للايمج اللي ادي اسويها ريكوفري. هنا أنا عندك تولز اخرى، تقدر تسوي كلون الديسك كامل، تقدر تضيف ديسك جديد والى اخره، ممكن تطلعون عليه. طبعا هذا بيوتيليتيز وبامور اخرى، وبرنامج كلش حلو. هذا واحد من البرامج، دست على هاي المنطقة غلط. واحد من البرامج اللي تستخدم ويا الايمجينج. كذلك برنامج الأومي أو هكذا يقرأ أومي، أيضا برنامج كلش لطيف نستخدمه احنا استخدمناه في دروس سابقة أيضا لنسخ وعمل كلون من ديسك لديسك، وللتغيير مثلا عندك حاسبة بها هارد ديسك وتريد نفس المعلومات تنقلها وتحولها إلى SSD، استخدم هذا البرنامج لسهولته. بس تعمل كلون وتتبع الخطوات، تختار الديسك السورس، بعدين تختار الديستنيشن إلى آخره. في حالة كون عندك ضرر في الهارد ديسك مثلا ما تقدر تطلع من مكانه يعني مكسورة مثل البنات مالته، أيضا منها تعمل له كلون وعلى الديسك آخر وتكون عندك نفس المعلومات. هذا فيما يخص الإيمجينج. يوجد عندنا أيضا ما زلنا في الهارد ديسك تولز، يوجد عندنا البارتيشن تولز. مثل ما نشوف نفس الشركة اللي هي متخصصة بهذا المجال أيضا مسويت لنا فشي خاص للبارتيشنز. وهاي الأدوات مثل ACOS أيضا مشهورة جدا. هذني البرامج متخصصة بمعالجة البارتيشن. نفتح واحد على سبيل المثال، مثل ما نشوف طلع لي سي ببارتيشن واحد. الآن أنا أقدر يعني أصغر البارتيشن، أكبر البارتيشن، أسوي ديليت، أخفي قسم منه إلى آخره. كل الأدوات اللي تخص البارتيشن أقدر يعني أسويها. هسه أنا مثلا دخلت على السي، أشوفكم وأختار ليث وأختار الديسكتوب. شفتوا هاي الصور اللي موجودة الآن على الديسك مالتي، هاي صورتي، وهاي صورة أخرى موجودات الآن على الديسك. يعني الشخص مؤمن ويقول حاسبتي مؤمنة بأنه أني حاط باسورد. الباسورد هنا أنت ما لها أي داعي، يعني أنا أيضا حسابي هذا مؤمن، ولكن عن طريق هاي البرامج استطعت الآن الدخول، وفرضا لو عندي وثائق أقدر أستنسخها وإلى آخره. وهذا اللي يعني حذرت ثاني من عنده بالبداية، من بعض الأمور اللي حذرت منها بالبداية تكون خطيرة. بالإضافة إلى ذلك يعني هاي البرامج بكل سهولة أنت تقدر تفرمت الديسك. البارتيشن مثلا، وين كنا مثلا نفتح أي واحد كنا هنا مثلا، أختار هذا البارتيشن أقدر أفرمته. من دا أفرمته معناها أني مسحت كل المعلومات الخاصة بهذا الشخص ويسبب له الضرر.
فانت معناها عندك هذا الفلاش بجيبك، تبوت من عند اي حاسبه، تقدر تفرمت اي حاسبه باي مكان. يعني اتمنى بانه يكون استخدامه بالشكل الصحيح. ما زلنا في ادوات الهارد ديسك تولز، وبقت عندنا مساله السكيورتي. برنامجين حاطيك اياها. البرنامج الاول اللي هو الريسر، هذا ايش يسوي؟ من انت قررت تمسح الهارد ديسك، او يعني قلت هذا بعد ما راح استخدمه، او راح تدب الحاسبه تعطيها الشخص وكذا، هذا يمسحك اياه بشكل امن، بحيث امكانيه استرجاع الصور مره اخرى او استرجاع البيانات اللي موجوده داخل هاي وحده التخزين. طبعا انا دائما اقول هارد ديسك، ولكن اقصد به وحده التخزين. مثل ما قلت قد تكون اليو اس بي فلاش، قد تكون الاس دي كارد، اي وحده تخزين. حتكون امكانيه استعاده الصور والبيانات اللي موجوده بها ضعيفه جدا، لان راح يمسح كل التيبلز. ونفس الشيء هذا يسوي لك البرنامج الاخر، يسوي لك لو ليفل فورمات، يفرمتك اياها باللو ليفل فورمات، فيمسح لك كل التيبلز. فالامكانيه استرجاع الصوره كذا تكون شبه مستحيله او صعبه جدا. هذا كله فيما يخص مثل ما شفنا الهارد ديسك. مثل ما شفنا الولوج الى المعلومات، معلومات الحاسبه العاطله او حاسبه الشخص اللي هو يعني تشتغل عليها حاليا، حيصير سهل جدا انك تقدر تاخذ اي ملف تريده، تقدر تستعرض اي ملف تريده، تقدر تستنسخه، تقدر تفرمت الديسك كله. وهو يعني بحيث انا هسه اذا افرمت الديسك حيبقى هنا يشتغل، انا ما عندي مشكله، لان انا دا اشتغل من اليو اس بي والرامات فقط، فاقدر افرمت، اللي عندي كل الصلاحيات بانه افرمت وانقل الملفات اللي اريدها. ومثل ما شفنا هنا في هاي الخانه اقدر اطلع الباسوردات الموجوده كلها مال المفاتيح الموجوده، مفاتيح الويندوز، مفاتيح البرامج الاخرى. لا بل اذا اتعمق في احد هذه البرامج، يعني ما اتطرق عليه بشكل مفصل، اقدر اطلع كل الباسوردات الموجوده ايضا داخل البراوزر. كثير من عندنا مثلا يدخل على الفيسبوك ويخلي البراوزر مالته المتصفح يخزن له الباسوردات، حتى هاي ممكن يطلعوها من الكذا. فهذا فيما يخص ادوات الهارد ديسك. نستمر. من ضمن الادوات اللي حاطينها ايضا اللي نتعرض لها الحاسبات هي البي سي دي والام بي ار. البي سي دي اللي هي البوت كونفيجريشن داتا، يعني انت في بعض الاحيان يتعرض البوت مالتك مال ويندوز يصير فيه خلل، فهاي تساعدك في تصليح البي سي دي وتحل لك مشاكل البوت اللي خاصه بالويندوز وتعالج لك اياها بشكل احترافي. وهاي الادوات ايضا مجانيه. وعندنا بعض الادوات الاداريه خلينا نسميها، اللي هي موجوده داخل ويندوز. وكذلك تدخل على كل السيرفيسز، وكذلك ادوات الستورج مثل الديسك مانجمنت، منها تقدر تشوفها، اللي هي نفس الاداه اللي موجوده. مثلا نشوف هذا السي قدامي، هاي الديفايس مانجر كامل كله قدامي، اقدر اشوف الاجهزه الموجوده، يعني اجمع المعلومات اللي احتاجها. نرجع الى نفس الاداه، ادوات اداريه، منها تدخل الكنترول بانل، الديفايس مانجر اللي هسه شفناه، الديسك مانجمنت اللي اداره الديسكات، الريجستر والسيرفيسز. هاي ايضا اداه يعني تحليل الرامات الخاصه بالويندوز. من هنا حاطي لك ايضا الحاسبه الكالكوليتر، وادوات اخرى مثلا اذا تريد تسوي سكرين شوت. وهاي يعني ندخل من هنا على الريجستري، من هنا هذا برنامج الرسم، وهذا متصفح. وحط لك ايضا برامج اخرى تساعدك في عمليه مثل قراءه النصوص والى اخره. باقي الموضوع مثلا من ادخل على المتصفح الخاص، المتصفح الداخلي، اقدر بكل سهوله ادخل على ذس بي سي اشوف كل وحدات التخزين اللي موجوده على الحاسبه، من ضمنها السي،
وأيضا مثل ما تشوفون حتى الهيدن فايلز، الفايلات المخفية تقدر تشوفها، تقدر تمسح، تقدر تضيف إلى آخره. وهذا هنا إحدى الأمور الخطيرة. هذا هو يعني بصورة عامة حكينا بشكل سريع. مثل ما شفتوا اكو برامج هواية، وكل برنامج من ذني بصراحة يحتاج لشرح. بس حبيت هنا تغير الريزوليوشن مالتك مال الشاشة، ومن هنا تضبط الشبكة. وهذا هو بصورة عامة البرنامج. هذا هو الهيرنز بوت سي دي. مثل ما شفنا برامج مجانية احترافية وخطيرة بنفس الوقت إذا تم استخدامها بشكل سيء. في حال عندك مشكلة أو يأتيك شخص بمشكلة، حاول بداية الأمر أن تعرف تقريبا المشكلة وين. بعد ذلك اذهب إلى التصنيف اللي هم مسوي لك إياه، فتختار المكان اللي أنت تعتقد أن المشكلة به، ومن هناك تبدي. أتمنى أن لا يساء استخدام هذه الأدوات مثل ما اتفقنا بالجزء الأول. وأرجو أن تعذروني على الإطالة، لأن مثل ما شفنا البرامج كثيرة، ومثل ما قلت يعني كل برنامج منهم يحتاج إلى درس بحد ذاته. وأتمنى أن لا تنسونا من دعواتكم الطيبة، وإلى لقاء في درس قادم إن شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.